السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد ونهار جديد البنات. اليوم بغيت نخرج معكم من الكوزينة ومن الطياب وداكشي. بغيت نشارك معكم هاد الوصفة، هاد الدواء السحري اللي هناني وهنا بنتي وهناني. ان قبل ما بنتي حيت ملي كانت بنتي مريضة وداكشي ما كنت كنعاني معاها، وراكم عرفتوا ولا مرضوا لكم وليداتكم بحال اللي مرضتي نتيا وبحال اللي والله راه اي ام غادي تحس بيا. والله البنات اقسم بالله العظيم الدوسه مجرباه ولقيت عليه الرحمه لبنتي. ندوز دابا البنات ندير نوريكم هاد المكونات. عندك الحمص، هاد الحمص مطحون، وعندكم الفليو والخزامه وزرية الكتان وهذيك حبة السوداء والزعتر والفول. البنات هاد المكونات بساط، ولكن الرحمة نزلت على بنتي. وكانت بنتي ملي كيدخل بحال شهر 12 ولا من بداية شهر 9 وهي كتعاني فاش كيدخل البرد، صافي ما كتبقاش تقدر انها تحيد داك التريكو ولا تخفف ولا شي حاجه. لا خفات صافي كتشد الكحبه، ما كتبقاش تلقى بصفه نهائيه. ما كتبقى تكحب حتى لبدايه الصيف. وخليت ما كنخلي دواء الطبيب، ما كنخلي دواء الفارماسيا اللي قالوا لي كنديرها لا والو. حتى تهنيت من هاد الدواء. كانت قالت لي واحد الاخت الله يجعلها لها في الميزان الحسنات ديالها. والله البنات اخر معاناتي دابا وليت كل ملي كيدخل البرد كنديرو له، ولكن الحمد لله ما كتبقاش فيها الكحبه نهائيا. نتصور اقسم بالله فاش كتنعس في الليل كتبقى تكحب، حتى كان بعض المرات كنبقى نبكي كتبقى فيا. والله البنات مع كما زعما ما الحاجه اللي كتفرحك راه كتبغي تفرح توريها لشي واحد حتى هو باش يفرح ولا يضر شي واحد. واخر معاناه ديالي ومعاناه البنت ديالي هو هاد الدواء. كتشدي هاد الدواء البنات مثلا كتاخدي 5 دراهم من الحاجه، ولا ديري 30 غرام ولا 40 غرام. كديري نفس العبار وكطحنيه. كتنقي داك الزعتر وزرية الكتان وهادشي كامل كطحنيه، تنقيه مزيان وداكشي وطحنيهم وكتخلطيهم كاملين. بحال مثلا طحنتي بغيتي ديري 3 معالق من الحاجه، ولا 2 معالق من الحاجه، وعلى حساب الغرامات اللي بغيتي نتيايا. كتشديهم فاش كطحنيهم كتجمعيهم في شي قريعه ولا شي حاجه. بغيتي تخلطيهم بالعسل الحر خلطيهم، ما بغيتيش تخلطيهم بالعسل الحر خلطيهم بداك العسل الزمزامي. انايا ما كانش عندي العسل وداكشي من الاول ما درت لها اول مره العسل شويه، وانا ماشي نتوما وحدين اخرين العسل ملي كيكون غالي داك العسل الحر صافي. وانا نديرو لها في قريعه وداكشي. كدير ديك المعلقه في الليل فاش كتبغي تنعس كتشرب معاها ميها، كتشربها وكتنعس. اقسم بالله البنات اخر المعاناه تاع بنتي من ديك السعله اللي كتزعل بديك الكحبه والكحبه الخاويه. والله لا اقسم بالله ملي كتكحب البنات الله ربي شاهد عليا حتى كانت كتشدني البكيه، كانت كتبقى فيا مسكينه. غاده تكحب جايه تكحب ناعسه تكحب باركه تكحب مسكينه. والله راه نتوما الامهات راه غتحسوا بيا كما هادشي اللي كنقول لكم، والله ما فيه الكذوب. وكنتمنى انكم تجربوا من وليداتكم فيهم كحبه، والله يشافي الجميع يا رب.